بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صحة فطوركم ورمضان كريم، وكل عام وانتم بخير، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية إن شاء الله. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Alors اليوم كاين وصفات يعني مختلفة، سهلة، يعني نقدروا نديروها يعني في رمضان الكريم، يعني في وقت الإفطار. عندكم هنايا دجاج في الفرن، يعني poulet au four، وعندنا غراتان تاع شوفلور، وعندنا السلق. Alors نبدو بسم الله مع الدجاج. انا عندي 3 cuisses. Alors هنا في ال début كنت درت 3 cuisses، بعد ما غسلناهم نقيناهم بالملح والليم والخل، وقلعنا لهم هذاك الشعر الزائد والجلد الزائد وهذاك الشحم الابيض اللي يكون فيه. donc هذوك كاع نقلعوهم ونغسلوهم مليح مليح، voilà، ونقطروه، ومن بعد نديرو معاه الليم باش يشرب من هذاك الليم والخل. Alors هنا التوابل، عندي الملح على حسب الذوق. Donc اللي عنده في العائلة مريض يعني la tension ولا ماذا به ينقص الملح، voilà. هنا عندي le gingembre، سكينجبير، وهنا عندي كركم، curcuma. وعفوا على الصوت لانه عندي la grippe، يعني راها كلتني. هنا عندي كمية نتاع توابل الدجاج او كوري الدجاج، وعندنا فلفل اسود، poivre noir، bien sûr poivre rouge اللي يعطيكم هذيك la couleur شابه، وما يعطيها لكمش غير هو، parce que غادي نزيدو تاني مكونات اخرى. Alors هنا عندي الحلبة ولا le fenugrec، الحلبة يعني الحلبة معروفة يعني مطحونة، أنا درتها مطحونة، يعني هي تفتح الشهية وفيها ريحة شابة ومليحة مع الدجاج، يعني تعطيكم بنة شابة. عندي كمية نتاع la moutarde، وهنا الكاتشاب، ولا اللي ما عندهاش كاتشاب يدير ملعقة صغيرة من معجون الطماطم او tomate conserve، ديروا une petite cuillère، تعطيكم le goût وتعطيكم la couleur هذيك اللي تجي حمراء فوق الدجاج. والهريسه bien sûr لا نستغنوش عنها، يعني احنا في الدار ناكلو بزاف الحار، donc حنا نبغوا الهريسه ولا الحار خضر، يعني الحار، voilà. Alors كمية من الزيت يعني باش نتبلو هاد الدجاج. Alors هنا عندكم الزعتر، ما غاديش نديرها هكا، كنت غادي نقية وريتها لكم، نقيته قلعت له العيدان وهذاك كاع اي زائدة فيه، وتزيدوا نغربلوه باش تحمل منها اي غبرة ولا، ونمسحوه ب un torchon ولا، ونديروه مع الدجاج. Alors هنا التوابل كما تشوفوا مع عصير الليمون والتوابل، نحاولوا ندخلوهم مليح مليح مليح، ونتقبوا الدجاج بسكين باش يدخل كاع التوابل في الدجاج ويساعدكم باش يطيب مليح. voilà كما كتشوفوا كيما ندير هذه الطريقة هذه مليحة، يعني في صدر الدجاج ولا في الافخاذ، هاد البلايص اللي يكونوا فيهم بزاف اللحم، ماذا بينا نثقبوهم يدخل لهم توابل ويدخل لهم الطياب. Voilà. Alors هنا بعد ما تدخل التوابل كما كتشوفوا. Alors هنا ال four déjà كان déjà شاعل. هنا le plat درت فيه un peu d'huile، يعني شوية نتاع الزيت، ونحطوا هذوك الافخاذ. Donc انا ما خليتش 3 cuisses، قلعت cuisse وحده parce que حنا on est 4 personnes، donc هنا تبذير حرام، donc قلعنا وحده وخلينا غير زوج. Voilà، ونكبوا هذاك السائل اللي يبقى في الطاسه. Alors هنا عندي شوية تاع الحار، كما تعرفوا قلت لكم الحار حنا عندنا ضروري في المأكولات. هنا درت كمية تاع الماء باش يطيب لنا الدجاج في هذيك la sauce، وهنا غادي نغطيه ب le papier aluminium، يعني باش ديك la sauce تبقى طيب مع الدجاج وما تنشفليش، parce que كي تقلعوا ال papier ينشف directement. هنا بعد ما حسيت انه طاب دخلت الخدمي، لقيت الدجاج طاب، يعني اللحم ابيض ما فيش دم طايب. Alors ندوم هذيك la sauce ونعاودو نكبو من الفوق باش ينشوى لنا من الفوق بالشوايه. هذا هو الدجاج تاعنا بعد ما طاب، يعني شنو نقول لكم، جا معسل، جا بنين، توابل رائعة، الحلبة تفتح الشهية، احنا نبغوها بزاف مع الحار، donc هنا والزعتر، donc هذه كل هذه المكونات بنينه وتعطي بنا للدجاج. ان شاء الله تجربوه وتوفقوا فيه، يعني كيما نقولوا حنايا مأكولات بسيطة ولكن البنه تاعها بنينه بزاف. Alors هنا الطبق الثاني هو عبارة عن gratin ال chou-fleur. Voilà. Alors هنا الشوفله ما طيبتوش في الماء، donc هنا كيما تشوفوا انا نفورو فيه. وهنا بغيت نخدم معكم واحد la sauce blanche اللي درتها في le gratin، يعني صوصه. صوص رائعة يعني. Alors هنا 2 verres de lait، كاسان من الحليب. كما تشوفوا الحليب اللي عندكم ديروا زوج كيسان. هنا عندي كاس من الكريمة الطازجه، او كاس من كما نقولوا حنا la crème fraîche، voilà، ولا تقولوا نتوما la crème liquide، voilà. Alors هنا نديروا كاس ممتلئ من الكريمة او الكريمة الطازجه. هنا عندكم une cuillère de farine، يعني ملعقة من الطحين او ملعقة من الفرينه. الملح bien sûr على حسب الذوق، وماذا بيكم ما تكثروش الملح parce que غادي نديرو اجبان مختلفه، donc كما تعرفوا le fromage كاع مالح. Alors هنا عندي 2 cuillères de fromage fondu، يعني ملعقتين من الجبن الذائب او fromage fondu، voilà. اي نوع تفضلوه يكون عندكم في الدار ديروا في هذه الكريمه. هنا عندي هذاك الشوفلور تاعي بعد ما فار وبعد ما طاب، نتوما سيو دائما بالخدمي، كي تشوفوه طاب c'est bon. هنا غادي نحاول نفتح شوية غير ب la fourchette، يعني ما غاديش نديره purée، غادي نخلي شوية هكا يجي شوية هكا باين، قطع صغيرة باينين، voilà. Alors هنا كما كتشوفوا، يعني غير هكا ب la fourchette نديرو كمية تاع الملح وكمية تاع فلفل اسود، وكان عندي هنايا les oignons séchés او البصل الجاف مجفف. Alors درت هنا كميه، ولا عندكم ثوم مجفف تاني ديروا كميه، يعطيكم بنه في هذاك le chou-fleur، voilà. داك هنا donc هنا عندي بصل مجفف كما تشوفوا، و même في هذيك la sauce blanche ديروا فيها توم مجفف ولا بصل مجفف ولا ديروا فيها تابل تاع ال fromage. Donc انا ما كانش عندي في الدار épices تاع فروماج، يعني يعطيكم ريحه شابه، تحسوا بليكم دايرين des fromages بزاف في la sauce. هنا la sauce فوق النار حتى تقالنا، كي بدات تتقال قست فيها كمية من الجبن المبشور fromage râpé. قلت لكم هنا يعني ما تقيدوش فروماج، يعني اي فروماج يكون عندكم في الدار ديروه في هاد la sauce. Même هذاك الفروماج تاع الشرائح اللي يديروه في les hamburgers، même هو يجي هنايا في هاد la sauce blanche. اللي بغى يدير كومامبير يدير، اللي بغى يدير fromage blanc، fromage rouge، gruyère، ال fromage تاع ال bidon، ال fromage تاع هذاك اللي يجي طويل هكا كيما les bâtons هذوك، فروماج تحضيري، هذوك كاع يعني كاع يجوا في هاد la sauce. هنا كما كتشوفوا انا نعمرو في هاد les ramequins بقليل من chou-fleur. Donc انا كملت هذاك الشوفلور، جاني في هادو ربعه تاع les ramequins parce que درت غير راس صغير ماشي راس كبير بزاف. Alors هنا هذيك la sauce بعد ما تقالت وتبلناها بالفلفل الاسود والملح، رانا نديروها فوق الشوفلور، وكان فيها les fromages، fromage râpé، fromage blanc، اي فروماج يكون عندكم يعني ديروه، ولا crème fraîche bien sûr، تعطيكم بنه شابه بزاف. Alors هنا درت غير كمية تاع fromage râpé من الفوق، ما تكثروش parce que هذا الفروماج اللي عندي مراش نوعية يعني ماشي cheddar، donc fromage تحضيري. ماذا بكم هذا يكون حتى طيب كاع الكراتان عاد ديروه من الفوق باش ما يبسلكمش في le four، voilà. Alors هنا درتها في un plat باش ما يفيض لكمش ويطيح لكم في ال cuisinière، ديروا toujours في un plat. وهنا كي بدا يطيب يقعد هكا، كي بدا يفيض قعدت نهود فيه يعني بالملعقه باش ما يفيض بزاف. هنا كي خرج درت فوقه fromage râpé، يعني عطاني نتيجة احسن من انكم ديروه يعني كي يكون يطيب، parce que هذا الفروماج تحضيري ما يطيبش généralement، voilà. البنه رائعه، ان شاء الله تجربوه وتوفقوا فيه لانه ساهل وسريع وبنين بزاف. Donc هذا هو اللي يهمنا في رمضان، حاجة بنينه وقليله، voilà. Donc هذا هو الكراتان تاعنا، ودرنا هذاك الدجاج في le four، وباقينا دروك الوصفة الاخيرة اللي هي وصفه السلق. يعني السلق علاش ناكلوه حنا في رمضان؟ Parce que digestif، يمشي لنا المصران كما تعرفوا، ماشي مليح العجائن بزاف في رمضان، juste pour éviter la constipation. هذا ما كان، نديرو صوالح تاع الخضر، السلطات بزاف والخضر. يعني هنا عندنا السلق على طريقه الوالدة الله يرحمها، قطعتها غير شوية هكا ماشي رقيق بزاف، درت الثوم والملح ما تكتروش لانه السلق déjà مالح، ديروا غير كمية قليله تاع الملح كما كتشوفوا، رشه قليله. ودرت الثوم لانه يبغوا الثوم، وحبه طماطم تكون صغيرة، والحار bien sûr حنا ما نستغنوش على الحار. هنا درت طماطم وتخلوه، غطوه وخلوه على نار قليله يقعد يطلق في الماء تاعه وراه يذوب en même temps. حنا هاد الكمية قليله، درت نصف، يعني نصف قبضه تاع سلق، درت غير نصها. وشوفوا هذه والله ما كملناها parce que رمضان نديرو غير شوية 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 من كل حاجه، غير العين تشوف هكا، ماشي obligé، ماشي تاع شبعه، يعني غير رمضان غير تاكل منا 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 تشبع. Voilà، donc هذا القط قال لكم كان معايا في كوزينه. Voilà، نقول لكم تهلاو في رواحكم وفي والديكم، والى اللقاء.